سمعيني زين، ما أبيك مرة ثانية تقولين ما عندك أحد. أنا أختك، لحمك ودمك، وعمري ما راح أقصر معك بشيء، وإن قصرت تعالي لوميني. يا حبيبتي أنتي بعدك صغيرة، ما شفتي شيء من هالدنيا. الواحد الحين لم يروح منك كذي بغمضة عين بدون ما تحسين، تكتشفين أن الدنيا هذه ما تسوى. لا تخلين اللي زرعه أبوي فيني ينزرع فيك. أنا كنت أشوف نفسي فوق العالم، كنت أشوف عمري الدنيا كلها والكون كله في كفة وأنا في كفة. صيري أحسن مني، أنت بعدك صغيرة وعيشي حياتك صح. وما أبي مرة ثانية تقولي لي أنا ما عندي أحد. سامعة ذا؟ لا سامعة. الله يخليكم حق بعضي. آمين آمين. شام يا حليلة. ها بعد ما سددت عمتي كل الديون اللي كانت على أبوها، قررنا أن نعيش كلنا في البيت. مرت الأيام اللي فيها رتب كل شخص أمور حياته، مرت بسرعة كأنها يوم ولا يومين ولا كأنها شهور. ما تجهزين نفسك؟ ها؟ حق شنو؟ حق شنو بعد؟ مو قلتي صج؟ صج مسافر؟ لا تقول صج بنسافر؟ إيه صج بنسافر؟ راح نروح لندن، أي شيء بخاطركم راح أسويه. أنتي راح أوديك وترلاند. الله
أقول يما. هلا. ما تبين تاكلين شيء؟ لا والله شبعانة. أقول يما. نايمة. إيش رأيك نحجز شاليه؟ والله زين تسوين، كان زين. خلاص. ألو. هلا والله شمور. هلا حسين. شلونك؟ الحمد لله تمام. إيه الحمد لله بشرك. فينهم ولدوا؟ نور معها. يلا الحمد لله على سلامتهم. أنا قررت أكتب الحلقة الأخيرة. شوفي عاد ما نبي هم وبكي ونكد. صدقين عاد أحلى شيء بهالحياة إن تكونين عايشة مع أهلك ببيت واحد كلهم حواليك. وقبل فترة كنت تقولين لو نعيش بروحنا. أنا كنت أتعلم كل يوم شيء ودرس جديد مع عمتي شمور. الحياة خلتني مع عمامي وعمتي شمور أصير واعي وأفهم كل شيء. إنزين يوم الحياة مشي خل نروح لهم. يلا يا جماعة ترى باكر كلبي راح ينزل. ها يلا بالبركة. البركة يا يما. وين ولدك يما؟ وين ولدي؟ رد عليها. الولد الله يحفظه ذبحني ما ينام يبكي طول الليل. الحمد لله الحين أعطيته حليبة ونام. صدق ما شانك وشان ولدي وياك؟ والله خالتي تعبانة سكتي أمس طول الليل بهر يندح علي ما أدري شو السالفة. بس هذه التجاديم. أنت ولادة اليوم باكر بالكثير ترى بطنك نازل. هانت هانت إن شاء الله ما بقى شيء يموت ولدي. لا الدكتور قايل لها آخر أسبوع إن شاء الله بتولد. إني أحط طلبة ولدها هني بالحديقة. ترى أنا زحبت لجنة وأنا حجزت تذاكر كلها بزنس. وين بتروحون؟ لندن. بفلوسي ها؟ شمشام أتقشمر وياكم. وإن كانت بتمرون باريس قولوا لي أزيد تشير. أنا ما بغيت أودي لندن. حسين من زمان أنت وعدني نسافر، متى بتوديني لندن؟ ما فيش فلوس يا حبيبي، ما فيش فلوس. أنا مو شمور، أنا حسين. حسابك شي ثاني. عاد أنت بلع البيز. أعطيك أعطيك. يلا روح أنت ومرتك بعد روح. هذا وردة. الوردة يا لندن أمو أعطيها وردة. يا عزيز هلا جرب ما شو اسوي. ها هاي هاي شلونك؟ انا حلوه انا حلوه. اسمع تخرعها. يلا صور ماما. يلا سمعت يا تو باكر كلبي راح ينزل. انا ان شاء الله الله يوفقك يا رب. حبيبتي حبيبتي يا حلوه. حلوه كيوت بس تخاف اني ما اشفيها. انت بعد قاعد تخرعها. لا تعال كلها. من حلو انا ولا بنتي؟ عيال والله هتبين شوفي ماما. عطوني أمونة عطوني أمونة واخذوا مني أمونة. عزيز قاعد تخرعها بلا أمونة بلا مانيلة. اي تكفى شيليها ظهري عورني منها. ما بدك تجيبين منها قلبك. ترى اخذها مني عادي انت الوحيدة ما عندي مشكلة معك. يلا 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 شوي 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 على بنتي شوي شوي عطيني عطيني ماما. ايش فيك يما؟ عواري مو عواري. شو عليك؟ لون ولا احكي علي. ها ايش فيك؟ شنو بولد؟ قلت لك امي عداد.